مشاهدي بوابة مصر 2030، صباح الخير على حضراتكم. معكم غادة إبراهيم من محافظة القليوبية. احنا معاكم النهارده في سوق الاثنين بمنها. في معانا هنا حمام اسمه الكينج، سعر الجوز 1500 جنيه. مش كله ده حضرتك، مش يعني ايه، في حاجات ب 1000 مستويات. حضرتك صاحب الفرش ده؟ ايوه. صباح الخير الاول، ازيك عامل ايه؟ انت بقالك قد ايه بتبيع الحمام؟ او شغال في الحمام بقالك قد ايه؟ اكتر من 30 30 سنه. سنة؟ اكتر من 30 سنه. اكتر من 30 سنة؟ طب انا شايفه الحمام ده غريب عن اللي احنا عارفينه. ما شاء الله حمام مونديال. حمام مونديال كينج مونديال يعني. كينج مونديال؟ ده ايه يعني، ده بيتاكل ده ولا لا بيتاكل، والناس اللي بتربيه للزينه، يعني اصحاب البيوت العاليه ممكن يربوه في مدخل البيت مثلا كفخر، مثلا فيلا، بيوت فخمه كده وتربيه عاليه يعني. سعره كام؟ يعني بيتراوح من 1000 ل 1000 ونص. طب هنا في سوق الاثنين كده في بيع له، ولا هنقول الناس اللي هي عارفاه هي اللي بتاخده؟ الناس الغاويين. الغاوي اللي بيشوف فرد اللي بيعجبه، ممكن يعجبه فرد واحد بس فقط، ممكن تعجبه نتايه، ممكن يعجبه مثلا اصلا جزء اثنين، على حسب الغاويين يعني. هي الحمامية وزنها قد ايه؟ شايفينها كبيرة. لا مش بالوزن، يعني مش بالوزن، بالجسم نفسه والوقفه والدماغ والدماغ. يعني احنا ما شاء الله شايفينها مش حمامة. هي اصلا يعني حاجه يعني تشرف يعني. بس هو اكتر زي ما بتقول زينة. ايوه. طب انت وناس بتربيه كتجاره، كمكسب، كمشروع مثلا، يعملوه مشروع يبيع منه، ويعرض طبعا على النت، يعرض يعني ممكن لما يعرض على النت، فالزبون طبعا بيروح يتفرج عنده في العشه هناك، فبياخد الطلب بقى، عايز فرد، عايز جوز. الناس الغاويين في ناس بتطلع معاشات ويقعدوا مخصوصين يربوا الحاجات دي. هنقول ده غي عندهم؟ هي عندهم. طب انت سايب الحمام كده، مش خايف ان هو يطير؟ لا هو الفندم مش بيطير؟ طيرانه خفيف. يعني على قد يتنقل في المكان اللي هو فيه بس. المكان اللي هو موجود فيه بس. انما عشان يطير ويطلع بره ما بيطيرش بره. طب عندك انواع ايه تاني؟ عندي سلطنات وجمعيات. دلتا وجمعيه؟ لونه مثلا اصفر كده. انا بقول لك الالوان، في لون هي كل لون له نوع؟ في لون تاني زي ده كده مثلا. ده كان كموني. كموني؟ ايوه. لون الفرده واقفه بنت ناس كده، رافعه راسها لفوق، عريض، الوقفه نفسها. احس ان فيها هيبه كده. بكام بقى الجوز من ده؟ نفس السعر يعني. برضه 1200 1500؟ ممكن يقل عندكم مثلا زي 200 جنيه كده. عشان اللون ولا ايه؟ زي ما يتراوح مثلا من 1000 ونص ل 1000 جنيه، ممكن ب 10000 حسب مستوى. يعني بيبدأ من 1200. اول 12000 جنيه من 12000 الجوز. ممكن 5000 جنيه حسب تقليد الحمام. المستوى بتاعها. طب انواع ايه تاني موجوده؟ دي مستوى. دي مثلا زي النوع الاحمر ده مثلا. ده برضه اسمه ايه؟ ده كينج برضه. كينج. يعني هو كله كينج بس الوان. بس الميزه اللي فيه ان هو كل ذكر لون تايه. كل ذكر لون تايه؟ ايوه. ما هو طبيعي الحمام كل ذكر لون تايه. هذا حضرتك ده جوز احمر مع بعض. استحاله ذكر يسيب نتايه ويروح ياخد نتايه لون تايه. بس احنا نعرف عن الحمام ان هو كل زوج له زوجه واحده بس. زوجه واحده. الميزه اللي في النوع الكينج ده كل ذكر لون تايته لونه، ما ياخدش لون تاني. ما ياخدش لون تاني. يعني هو بيعرف اللون فبينقي الزوجه نفس اللون. الاحمر هو اللي ممكن يقلب على الاصفر. ممكن ذكر احمر ياخد نتاجه دي كده. يعني مقربل اللون. لا اللون ده احمر والاصفر يركب مع بعض. يركب على الاسود. ما ينفعش ياخد اصفر. يعني الذكر الحمام الاسمر ما ياخدش احمر. لا. لازم ياخد من نفس لونه. نفس مقرب من اللون بتاعه كمان يعني. برضه 1200. طب الانواع اللي هنا هو كله كينج؟ كينج ده في ده التنات اللي هو في رفع دلتا؟ الجوز بيعمل حوالي من 100 ل 120. ده 120. حيوان رومي وكل حاجه، بس ايه وده برضه كينج اللي هي رقبتها جايبه موف دي. ده كينج برضه.
تايجر. تايجر. دي اللون تايجر. ريشه بني وريشه بيضاء. ريشه بيضاء وريشه بني يعني ملون كده. في منه الاسود وفي منه الاحمر يعني في كده. بتسمى تايجر. هو بيتخانقوا ليه؟ فتحوا لي. الجوز الحمام ب 1500 جنيه. ده انت بقى يا حاج بتربيهم عندك بيبيضوا بربي وببيع والزيادة عندي بطلعها برضه. بطلع زغاليل برضه بتباع برضه. مثلا سوق لطيف يعتبر الكلام ده اقدم واحد في السوق هنا. اقدم واحد بتبيع نوعيات محمد. نوعية حبايب. انا وفي حمام تاني هزاز وفي شرابات وفي جمعيات وفي مرتبات. طب انا مش شايفه عندك اللي هو الكينج والجمعيات اللي انت بتقول عليه. ما انا بجيب بقى لو حضرتك جيت بدري تلاقي معايا الانواع اللي حضرتك عايزاها كلها. يعني انت خلصتهم يعني؟ يعني انا باجي هنا حوالي الساعه 5:30 6 كده بعد الفجر على طول. بصلي الفجر واجي. نقول انت كده خلاص خلصت. وفي حمام صغير كده تلاقي الفرد صغيره كده قد اليمامه كده. الجوز بيعدي 120 جنيه 150. انا لسه هسألك الحمام الصغير من ده بكام؟ الزغاليل منه؟ الزغاليل منه 500 جنيه 700 جنيه 500. كل ما كان وزنه مليان وصدره حلو واللون تلاقي سعره ما شاء الله يعني حاجه نضيفه. بس نقول هو زينه اكتر. زينه اكل برضه حتى في الاكل. يعني لو كلت ذبحت مثلا جوز ولا حاجه وكده كان فيه يعني الفرد تقضي 2 و3. احنا شايفينها ما شاء الله عليها. ما شاء الله يعني حاجه مستويات عاليه. لا ما عندك ما فيش بلدي. زي البلد والله بعتوا على بعض. في تاجر هنا زي دي من البلدي تاخد جوز حوالي بتاع من 30 ل 50. من 30 ل 50 اللي هو شغال ولا الصغير؟ لا الزغاليل بيعدي 80 جنيه فوق. الزغاليل المحمله. في زغاليل قليله بتقول مثلا 40 45 اللي هي ضعيفه يعني. ما ربيتش الحمام الزاجل؟ ربيت عندي زاجل. طب اللفه كده. احكي لنا على الحمام الزاجل بقى. الحمام الزاجل الميزه اللي فيه بالطريقه عنده ما بيتحبس ملوش الحبس. ملوش الحبس. بس شرط ان انت تاخده وهو صغير علشان تتعرف على المكان. تتعرف على المكان. تتربى في مكان طياريه بقى ويروح بعيد ويروح مسافات. حلو. في زاجل زي ده كده في فرق زاجل اهو. حضرتك الدبله في برضه. الدبله دي. ايوه الوش الجناح في خطين في الجناح. دي الدبله الاصليه دي. عشان ما بيخش السبق بيتاخد الرقم ده. الارقام اللي عليها دي. الرقم اللي عليه ده. ايوه مثلا رقم مثلا كذا. دي بتاخد باسم الله في الاتحاد. اسم الفرق. الاتحاد لونها مثلا ازازي بتاخد في الاتحاد. والميزه اللي فيه بقى ان جناح الفرد تلاقي فيها خطين كده. اسمه لون ازازي. اللون الازازي. في الوان ثانيه بقى صرفه وطبعا العين والحاجب وضرب العين. شوف العين كم طبقه برضه طبقه العين نفسها وجنب منين العين تلاقي العين البكمه فاتح في احمر قوه تركيز. بكام بقى ديت؟ ده سعر كام ده؟ بص عامة بتتراوح من اسعار غاليه يعني مثلا ممكن 10000 حسب من السرعه بتاعته والكلام ده. يعني دي سعرها كام؟ دول سعرهم 150. 150؟ جوز 150. الجوز 150؟ ذكر وانتهي. طب ليه بقى ده رخيص؟ دي مستوى قليل. في مستوى اعلى من كده. المستوى الاعلى بيزيد في السعر. يعني ديت نقول ضعيفه يعني في المسافات؟ مسافات قليله. مسافات قصيره. في نوع ثاني بقى اللي هو المنطقه بتاعه طويل عظمه طويل. ما شاء الله يعني مستوى عالي برضه. عن الحته دي مسافات طويله. دي حته شابه برضك زاجل اهي برقم تبليتها اهي. ديت 476. ده الرقم بيبقى مكتوب عليها يعني؟ ده بيبقى رقم المسافات اللي هي بتاعت الحمامه نفسها. امال الحمامه نفسها اللي بتخش مثلا السبق لازم ما ينفعش يبقى الرقم ده عندي وعندي. عشان لو فازت يبقى رقم الحمامه كذا. الاستاذ عبد اللطيف. بتاع الاستاذ عبد اللطيف بتاع الاستاذ محمد كده. كل حمامه لها رقم ولونها. بس انا اعرف ان الحمام الزاجل ده بيبقى له شهادات. هو له شهادات حضرتك؟ لو كسبان بيتاخد له شهاده. لو كسبان ياخد شهاده وغير كده ما بياخدش شهاده. بيحقق مثلا مركز. يعني مثلا واخد المركز الاول بيحقق بشهاده كسبان. ويقعد لي بقى اللي هو الجو نفسه سعره. ودي شهادات معتمده بقى. مش شهادات كده يدوي لا معتمده ومختومه واخده الاكل الشيء بتاع الجمعيه بتاعت اللي هي التابعه ليها يعني. طب دي حضرتك بتقول انها مستواها ضعيف. طب في تدريبات لها بتقوي مستواها ولا ايه بالظبط؟ ولا التعامل معاه بقى ازاي؟ بيبدا من سن 3 شهور
تقدير مسافات. يعني النهارده لما تيجي من بنها مثلا، وانا مثلا من بيت السابع بنشوف الوقت اللي هياخد قد ايه. مثلا كمان شهر ترميم مثلا من بنها، بترميم مسافه بعدها بشويه من مصر. في ناس بترميه من اسوان. طب وانت هترميه من بلد تانية او من محافظه تانية هيعرف يرجع تاني؟ يرجع، لازم يرجع. ما الميزه اللي فيه هو اللي ايه؟ في دماغ الفرد نفسها، زي ايه، في المخ نفسه. حاجه آلة تنبيه كده رباني، زي بوصله كده، زي بوصله. الفرد مجرد ما تقف في الهواء فوق تشوف اتجاهها فين، حته يتجه على البلد اللي فيها العشه بتاعتها. والتمرين برضك بيخلي الفرد يجي بسرعه. التمرين يعني مره ترميم من قريب، من بعيد لما تروح المسافات بعيد. في علاجات دي للنفس والكلام ده، الطيران والكلام ده. يجي بسرعه. ده بقى اللي بيميزها وبيخلي سعرها عالي. ايوه. كل ما الزيت، بس هي طبعا في البيوت لما بيبقى شغاله بتتكلم احسن من السوق. تمام، شكرا لحضرتك. بكام الكيلو؟ ده بلدي ده ولا ايه؟ لا مولر بكام؟ ب 45 الكيلو. النوتي زي الذكورة ولا النوتي حاجه اعرف هي المولر ما فيش ولا الذكوره يبقى بالكيلو كده. طب البلدي بكام؟ البلد النهارده انباع ب 55 البلدي ب 55 و50. واللي ماسكه ب 60. والرومي ما اعرفش. الوز بكام الكيلو؟ ب 60 و 55. ب 60. هو ليه الوز بقى قليل؟ عشان هو ما بيطلعش كتير. ما بقاش يطلع زي الاول؟ ما بيطلعش كتير. طب ليه مش بيطلع زي الاول؟ يعني هنقول انتم مش بتولوه؟ الدنيا تاني خير. لا انا عندي ذكر وانتيتين. ماشي، من ذكر وانتي بقيت هسيب البيض والذكر معاه، الاقيه البيض رايق، البيض مفهوش. كان الاول الوز ده هو اللي خفيف. واكسر الذكر، اعمل احطه اكل فلفل اسمر مش فايده. كان الاول ناكل فلفل اسمر ومن غير حاجه خالص، كان ناتج لوحده. نعمل مثلا نكوهم عشان خاطر تمسك الكرسي ما فيش زي الاول. دلوقتي ما فيش. يعني انت عشان الوز يكتر بتحاولي بكل الطرق ان انت مش عارفين الحكايه اللي حصلت اليوم. قله خير. لا في مرض حصل الحاجه دي. يعني طول عمرك بتربي؟ الوز ده كان ارخص من البط كتير. طول عمري كنت بربي. عشان كان كتير. دلوقتي اغلى من البط. انت قلتي ب 60 بتقولي؟ ب 60 و 55. والبط بكام؟ والبط برضه ب 55 و 60. البط ده نوعه ايه؟ ده شرشيري. شرشيري ده اللي هو رخيص ده البلدي صح؟ ده البلد. الكيلو ب 50 بتقولي؟ ب 55 و 60. اخره 60. يعني ايه ب 55 و 60؟ يعني انت مثلا في شاريه ب 55 في اللي يبيعك على 55، في اللي يبيعك على يعني عشان اللي فاصل يعني؟ يعني انت بتطلعي شويه في الساعه عشان اللي هو فاصل. اخره 60 جنيه الحاجه اللي لما يكون مش متضغطه بتتباع ب 60. بس ما تعرفوش الرومي النهارده بكام؟ الرومي ب 70. 70. ربنا يرزقكم يا رب. امين يا رب. شكرا.